صباح الخير، صباح الورد، صباح الياسمين، صباح الناس الطيبين. ان شاء الله انا الاسبوع الجاي حكون في المملكه، بلادي الثاني الثالث. انا عندي مصر والجزائر والمملكه عشان ولادي سعوديين ولي اقامه في السعوديه. يا سعوديين، افتخروا ببلادكم، افتخروا، انتم سعوديين ما عندكمش تاشيره. انتم السعوديين تقعدوا بدون تأشيرة، تروحوا لمكة والمدينة وتفسحوا في المملكة بدون تأشيرة. افتخروا، ربي ادالكم هذه الجنسية، ما شاء الله عليكم. أنا ولادي سعوديين، ومحمد بن سلمان عنده ما عندوش كبرياء ولا عنده عظمية، ما شاء الله على هذا سمو الأمير. أنت بسيط ومحترم، حتى ما عندكش شياكة، يعني تشري حاجات غالية في الساعات ولا ما نشوفكش شبعان. ابن أسد، أنت أسد ابن أسد، ومخك يوزن بلد، ما شاء الله، الله أكبر. وفي حاجة أطلبها لك، يا ريت تشيل مصاريف الأم. أم سعودية المفروض ندخلوا ونخرجوا زي ما نحن عايزين، والإقامة كمان. أنا عندي إقامة دايما، بس كل سنة لازم 500 ندفعوا، حرام، عشان ابني بيشتغل هو اللي يدفع لنا، وانا متجوزه مصري. على فكره المصري هو اللي ربى لي ولادي، عشان كده دي اقل حاجه نرجعوها له. والمملكه العربيه السعوديه ادت لهم البعثه، ابوهم ما صرفش عليهم ولا سال فيهم. دلوقتي يقول لك دكتور ودا ودا ودا، ربيتهم وحدي، جوزي اللي ساعدني. يا ريت تشيل المصاريف تاع الاقامه للام السعوديه، جوزي يدفع ما فيش مشكله، بس انا ام. احنا في الجزائر ولادي ما يدفعوش، في الجزائر معتبرين جزائريين، وجوزي كمان ما يدفعش الاقامه تاعو عشان مرافقني. بس بصراحه زبطت المملكه، بصراحه انت ب100 مليون راجل، انت راجل. حتى مصر، مصر ما شاء الله على سيسي بنى البلد ومراته. انا انتصار بحترمها قوي، شوفي وانا مش محجبه بس بحترمها زي القمر ومحترمه، وولاده ما نشوفوهمش، والجيش المصري والضباط المصريين ما شاء الله، ومطار القاهرة حاجة تحفة. أنا كنت في الطيران، مطار القاهرة وحده وربي وحده بصراحة. والشعب المصري شعب محترم وأخلاق وذوق وطيبين ويفرحوا بيك. والجزائر، الجزائر في دمي، جزائر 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 يا بابا. عمي تبون دعم كل حاجة وبيدي ما هي الست اللي ما تشتغلش يدي لها مرتب. ما شاء الله عليك يا عمي تبون، ربي يطول عمرك انت وفخامة الرئيس السيسي والملك سلمان ربي يطول عمره، ومحمد بن سلمان ده حبيبنا، ده حبيب الكل. كل سنة وانتم طيبين.